السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل سويس رول. يعني حاجه كده تتاكل في الفطار مع شاي بلبن كده. يعني مش هنزوق النهارده، هنعمله سويس رول بالمربى. تمام. هنشوف المقادير معايا هنا. كله كده تمام. طيب، اول حاجة عندي هنا الدقيق. ده عبارة عن 170 جرام دقيق منخول. الدقيق ده دقيق عادي اللي هو متعدد الاستخدامات. تمام. يعني نخلينه كويس. ده 170 جرام. تمام. عندي هنا ده نشا 55 جرام من النشا. هحطه كده على الدقيق، وهقلبه كويس كده. اخلطهم كويس. ودي معلقة كبيرة من البيكنج باودر. يبقى دي كده المكونات الجافة معانا، خلطناها ببعض كويس. تمام كده. نركنهم كده على جنب، وهنجيب البولة بتاعتنا. ده العجان، الحلة بتاعت العجان. احنا هنحط كل المكونات مع بعض. تمام. بس الاول هننزل بالمكونات السائلة. هنا دول 3 بيضات، بس 3 بيضات كبار شوية. يعني لو بيض صغير، حجمه صغير، يا ريت يبقى 4. احنا حجم الصاج اللي هنعمل فيه النهاردة هو 30 في 40. البيض لازم يبقى في الدقيق العادي. بنحط البيض يعني يكون اكتر من الدقيق الاسبونج، علشان الدقيق الاسبونج بيبقى فيه هو نفسه مكونات بتخليه يرفع. تمام. انا هنا حاطه 3 بيضات كبار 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 يعني. لو ما كانش هيبقوا كبار كده، يكون هحط مثلا 4 من البيض الصغير. يعني علشان الصاج مش كبير. اوكي. هنا ده سكر حبيبات. تمام. 150 جرام من السكر. احطه كده على طول على البيض. وعندي معلقة من الفانيليا السايلة. وعلى فكرة الفانيليا السايلة دلوقتي بقت متوفرة في كل مكان يعني. في الاول ما كناش بنلاقيها كتير، لا دلوقتي شايفين اهي، بقت في كل مكان. وعندي معلقة كبيرة من الخل، او معلقتين. الخل ضروري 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 في الكيك وفي المعجنات، والله يعني بيدي نتيجة حلوة جدا. وكمان ما بيخليش ريحة زفارة للبيض ولا اي حاجة. عندي هنا ده بقى ده محسن جل. تمام. محسن جل اللي هو المتحدة. ده في منه جريد الكبيرة اللي هو الكيلو، وفي 5 كيلو. انا عندي طبعا الجردل اللي هو الكيلو، بس انا بصي يعني انا حبيت اجيب الكيس عشان يبقى سهل على الناس. ممكن ناس تقول اجيبه منين وكده. لا، ده كيس ب5 جنيه، بيتباع عند العطارين او عند مستلزمات الحلواني. اللي هو انت طبعا لو انت مش شغاله في الحلويات بتعمليها كده للولاد في البيت، مش هينفع ان انت تجيبي جردل وتسيبيه في البيت وتخليه في البيت. يعني هو مش بيقعد كتير، يعني بيبوظ بسرعه. معلقه كبيره كده، انا بفضي الكيس كله.
هو الكيس كله عبارة عن معلقة يعني، بس كبيرة شوية. المحسن الجل ده بقى بصراحة يعني انا بسميه الساحر فعلا. يعني تحسي لان هو بيدي العجينة شكل وقوام حاجة تانية خالص. لو انت ما حطيتوش هتلاقي العجينة سايلة معاكي خالص، اول ما بتحطيه بتلاقيه كده العجينة بقت هشة وتفور معاكي. دي نص كوباية مية من الحنفية. تمام. بعد كده هننزل بالمكونات الجافة دي والنشا والبيكنج باودر. بس كده حطينا كل المكونات مع بعض. تمام كده. بسم الله. بنشغل على يعني سرعة بسيطة في الأول بس كده، على بال ما الدقيق يتمزج بالمكونات، وبعدين نشغل على سرعة أعلى. شايفين كده ده قوام العجين بتاع السويس رول بعد ما اتضرب في العجان، عامل زي الكريم شانتيه بالظبط. شايفين؟ هركنه كده. معايا هنا ده صاج 30 في 40. تمام. ده ورق مش ورق زبدة بصراحة. ورق الزبدة بصراحة غالي، فاللي هو يعني لو انا مثلا بشتغل بيه بطلع اوردرات يعني مش هينجز معايا. هنا مش بيتباع كمان بالرزمة زي القاهرة، لا هنا بيتباع باللفة كده عادية، اللي هي لو جبتي كام لفة مش هتمسكك يعني. ده ورق ورق اللي هو بتاع الحواشي الخفيف. تمام. يعني لما تروحي تشتريه وتقول له عايزه ورق بتاع الحواشي اللي هو الخفيف. تمام. نفرده كده في الصاج. بنزل بالخليط بتاعي كده. بسم الله. بصوا تقيل ازاي، عامل زي الكريم شانتيه بالظبط. عارفين ده من ايه بقى؟ ده من المحسن الجل، هو اللي مخلي القوام بتاعه كده وبيلمع كده. يعني المحسن الجل ده اختراعه بصراحة. وبالنسبة للسويس رول او الكيك الاسفنج بتاع التورت او الجاتو، لازم يكون القوام بالشكل ده. القوام لو كان سايل مش هيديكي الهشاشة بتاعت الكيك اللي هي المطلوبة يعني في الشغل ده. بنسويه هنا كده بالسكينة او بالسكرابر. اهم حاجة يكون كله بسوا بعض.
ما يبقاش حته واطيه وحته عاليه. بالشكل ده. كده انا سويت الصاج بتاعي تمام اهو. اديله خطتين كده بس عشان لو في فقاعات هواء تطلع. تمام. هندخله الفرن ونرجع مع بعض. ده الصاج بتاعي بعد ما طلع من الفرن. تمام. شايفين كده بسم الله ما شاء الله. اول ما بيطلع من الفرن على طول بروح مغطياه كده. سخن جدا، لازم اغطيه كده. هو انا ممكن اغطيه بفوطه كده وخلاص، بس انا علشان عايزه الوش يطلع معايا لما اجي اشيل الورقه. لان الوش لازم يتشال. تمام. هنسيبه كده يدوب 10 دقايق، يعني 10 دقايق ربع ساعه كده بس يتهوى وبس. وبعدين ايه نشيل الوش ونسيبه كمان لما يبرد. طبعا انتوا ما كنتوش سامعين صوتي اول ما طلعت الصاج من الفرن، لان بصراحه نسيت اركب المايك علشان كده صوتي ما كانش طالع. انا اول ما طلعت الصاج من الفرن وريته لكم طبعا، وغطيته بالورقه اللي من فوق دي، وبعدين غطيته بالفوطه دي. الورقه علشان وانا بشيلها تشيل الوش معايا بتاع الصاج، لان الوش ده لازم يتشال. سواء هعمله سويس رول او جاتوه او تورته، لازم الوش يتشال. تمام. انا بصراحه ما سبتهاش، قلت لكم ان انا هسيبها 10 دقايق على بال ما تبرد. لا انا سبتها نص ساعه على بال ما بردت. تمام. نشيل كده معايا بسم الله. شايفين الوش طلع ازاي فيها؟ مش كله طبعا، الباقي ده ممكن اشيله بايدي عادي. تمام. لازم اشيله كده. هو مش بيلزق ولا حاجه، يعني ما شاء الله طالع معايا كويس، بس هو برضو لازم يتشال. انا مش هشيله كله لانه علشان هو يعني مش بيلزق تمام معايا كويس، بياخد طبقة من الكيك وهو طالع. انما في اوقات بيطلع بيبقى الوش محتاج يتشال، بيلزق كده خالص، فده لازم يتشال. على فكرة هو الصاج بالظبط يعني الصاجان اللي زي كده، لما علشان بتبقى طبقة الكيك مش عالية، فما بياخدش وقت في الفرن. انت بتحطيه على الشبكة بياخد بالظبط 10 دقايق وبيكون تمام. ما تسيبوش اكتر من كده علشان ما يكسرش منك. تمام. اجيب انا دي كده واقلب الصاج بتاعي.
اظبطه على الخشبة بس كده. بصوا حاولوا ان انتوا بتشيلوا الورقة ان هي تبقى بالراحة خالص، علشان ده بيبقى يعني رقيق خالص، ف ناخد بالنا قوي كده واحنا بنشيل الورقة. بنعمل عملية جراحية. بالراحة خالص كده. تمام. القعر بتاعها تمام. برجع اغطيها كده، اغطي الكيك بتاعنا بعد ما حشنا كده بغطيه بورقه كده. دي الورقه طبعا اللي هيتلف فيها. اوكي، احط الصاج عليها كده. تمام. انا حطها طبعا على خشبه. اشيل الخشبه بتاعتي كده. تمام. المفروض ان انا دلوقتي هشوف هفرد عليها ايه، علشان دي اللي هي الحشوه يعني. تمام. شوفوا بقى، انا يعني عندي هنا في البيت رأيين. وحد عايز مربى، حد عايز نوتيلا. تمام. فانا علشان ارضي الطرفين، وانتوا كمان نفس الكلام علشان ترضوا الطرفين وما يكونش في اختلاف، وما نجيش يعني ما نصدرش على رأي حد. لا، احنا هنقسمها. تمام. هنعملها بحشوتين. هنعمل نص مربى فراولة ونص شوكولاتة نوتيلا. تمام. هنشوف كده مع بعض. دي الكيكه بتاعتي هي كده. انا هحاول يعني هعلم، انا مش هقسم، انا هعلم بس اللي هو ايه، علشان اعرف ايه، حاجه بسيطه خالص كده. تمام. هاجي من هنا كده في المكان ده، بس ثانيه واحده عشان يبان. في المكان ده كده، وهقطع بسيط خالص عشان وانا ايه بلف. تمام. هنا هيبقى نفس الكلام، هقطع بسيط كده، حاجه بسيطه، انا مش بقطع لحد تحت، لا. تمام. عندي هنا الجزء اللي هحط عليه المربى. بسم الله. انا طبعا حطيتها في طبق علشان بتبقى كتل هي في البرطمان، عشان اعرف اربها كويس تسيح.
ده جزء المربى. عندي هنا الشوكولاتة النوتيلا، ما بكترش منها قوي، انا مش بعمل طبقة تخينة علشان وانا بلفها ما تبقاش باظة كده من الجناب. أنا اسفة معلش الكاميرا. احاول اسويها. عندي هنا بمسك طرف الورقة، بسم الله، بعمل كده بمشي كده، بحاول بس ايه احاول الفها كده واخد الورقة اللي تحت، بس هي الورقة اتعصت شوكولاتة فطبعا ايه نقفلها كده من هنا ونقفلها من الناحية التانية، وهندخلها التلاجة يعني ساعة زمن كده او ساعتين، يعني طبعا الدنيا حر ممكن تاخد وقت اطول، بس علشان نعرف نقطع منها. تمام. ده السويس رول بعد ما طلعناه من التلاجة، الورقة بس اتعفصت من الكريم والشوكولاتة. تمام. هنقطعه كده. اولا احنا بنحوش الحواف دي، يعني الحواف دي بنقطعها كده، هي بتبقى طرية وكل حاجة، بس يعني ايه بسم الله نكبرها شوية. عايزة اقول لكم الكيك هش جدا جدا جدا، يعني مش عارفة اقول لكم ايه بصراحة. بصوا طري قوي. هو كان المفروض يقعد شوية اكتر من كده، بس علشان نخلص الفيديو. هنقطع من الناحية التانية عشان الشوكولاتة.
هنلم الزيطه دي ونرجع. شايفين يا جماعه الكيك هش جدا جدا جدا، شايفين فاتح ازاي من جوه، والطعم حكايه بصراحه والله العظيم، فعلا طعمه جميل جدا. يعني شايف بصوا، يعني مفيش طعمه تحفه. عايزاها بالشوكولاته، جميل جدا. تعالوا بقى هنا، شايفين المنظر، والله العظيم الكيك بصراحه هش قوي وطعمه حلو جدا وريحتها حلوه خالص. ده بالدقيق العادي، يعني احنا النهارده عملنا السويس رول ده بمقادير الدقيق العادي اللي هي مش مكلفه، يعني من عندك في البيت، بس المهم ان المقادير تكون مظبوطه اللي هو بالجرام. يعني زي ما قلنا كده، الدقيق 170 جرام، السكر 150 جرام، النشا 60 جرام، نص كوبايه ميه، المج العادي اللي هو بتاع الشاي، معلقه كبيره من المحسن الجل، معلقه كبيره من البيكنج باودر، ويكون البيكنج باودر نوع كويس طبعا، هتديكم النتيجه دي. وهنشوف بقى مره تانية لما نعمله جاتوه تحفه فعلا، يعني هيعجبكم جدا. الدقيق بتاع الاسبونج ده طبعا مفيش اختلاف عليه، بيدي نتيجه ممتازه، بس يعني هو ده بقى غالي شويه دلوقتي. احنا كمان هنعمل بالدقيق الاسبونج عشان تشوفوا النتيجه دي والنتيجه دي. اللي حابب يشتغل بالدقيق الاسبونج تمام، اللي حابب يشتغل بالدقيق العادي مفيش مشكله خالص. الاتنين بيدوا نتيجه كويسه قوي. يا رب ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم، وما تنسوش لايك، يعني يا ريت شفت الوصفه عجبتك لايك، واللي بيتفرج علينا من غير ما يعمل اشتراك يا ريت يعمل اشتراك. تمام، السلام عليكم، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.